شو هاي؟ هاي واحد معصب. What's this يا ننوش؟ عم يدخن من مناخيره، هذا عم يدخن من مناخيره. لا كثير حلو. زومبي هاي. هاي كثير حلو. ما كنا طيرنا الزلمه. كثير حلوه تحيه. انا جيت بدي اطلب معه، ام ما في هلا، عرفتوا؟ قال لي بس لا تبطى وحده بجيب لك وحده. رجعت طلبت منها هاي الشاي المغربي، والله اتمنى عليه انا وسوار. ايوه لا غير شكل والله. عملت مثله من شوي وبعدها زبط معي. لا والله الشاي هلا المطعم ظريف غريب، ما معي خبر فيه، طلع تركي هذا المطعم. شو؟ هلا انت ليش هيك عامل عينك؟ شو بيعرفني؟ شو بيعرفني؟ عمر، المطعم تركي مو هيك؟ بس خطير. بس عبوا الجيبه مزبوط بس تيجوا. انا هلا لو ماني جاي حساب الشيف عمر، لو ماني جاي حسابه ما كنت، يعني ما كنت جيت. يا جماعة سمعتني؟ جاني شغل ضروري. جماعة الخير، هذا الشيء ما بيجوز انه يتركني هونيك، انك تتركني هونيك اكل وتجي هلا فتحت معدتك وما خبرني بشغل وما خبرني. ليك شو عم ينزل؟ لك ما فيني اسكت، ما فيني اسكت. تحليت شو؟ انا مالي علاقه، انا انعزمت، انا قالوا لي ريتشا عازمك بس. لك مالي، قال لي جايين على مكان نحن، قال لي جايين نشرب شيء هيك ونقعد. شو هو الشيء؟ لا تطلع علينا صيد يعني قهوه. نشرب عصير. انا والله حلال ثم حلال وحق محمد له بالكردي، وحق محمد له حلال. هاي بالكردي ياخذ دقيقة دقيقة، ليكو كله حلال ثم حلال، حلال علي الحلال حلال. حبيت هيك طريقة شوفي حبيبي كيف عاملين البطيخ، ها شايفة؟ هذا اكل لي الطبق تبعي هذا. بسم الله، هي أول قطعة، هي أول قطعة عندي يا أخي. ها أنا شايف بلش يفضى هذا، بدي آخذه معي. take away. لحق تصور جنبه، لحق لحق تصور جنبه. عم شو هالتمام؟ عسل والله، عسل والله على عيني. انا ما بدي اكل سكر بالليل والله عن جد، هدول ما فيني اقرب عليهم، خليني هون بس باكل هيك اشياء هيك منيحه بالليل عادي. خلصته. ها؟ خلصته. حبيت دول عم لك هون مشان تمسكها بايدك هيك cute. هدول الاثنين بيحطوهم بالارض. حركات بنات هلا بصوروا معهم. اخي ماني متذكر. مننو مننو مننو. هو عم يقول ديك اخذت مرته وراح، اخذت مرته قال اخذت جوزها وراحت. بس ده هو عم يقول قال انا ايام من زمان شيف عمر ريتشا مع بعض. وصلوا. ايه بس لا انا سيارتي احدث، سيارتي احدث. لا مشي مشي ناخذ كاديلاك موديل السنه، ناخذ كاديلاك موديل السنه معلم والله. عروس. انا حاطط براسي السنه الجاي بدي اجددها. عمل لك سيارتنا العروس، سيارة العريس، لا اسود بابيض. اسود بابيض مو؟ فهو عم يقول انه وقت الزلزال هو كان نزل والله عمل شيء كثير حلو بوقتها، ساعد عمل. هلا بيحكي. ايه. انا ماني بالعاده، فاجى عم يقول لي قال لي شو اسمه، قال لي انت حاكي عني ما حكيت عني بالمنيح، قلت له مستحيل. حاكي عني. قال حاكي عنك بعدين. قال يلا بنشوفكم بالاوتيل. روح شو عم بس في جيب هون. مشان رفيقتي والله بدي اسكت. هيا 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 يلا كل مين ياخذ سيارته. خدي العذراء. وشوفوا ما شاء الله ما شاء الله التقديم عندهم غير شكل، شايفين؟ والله اليوم كثير انبسطنا عن جد. شو ابو الريتش ابو diet؟ والله والله انا عامل diet. ابو diet، انا عامل diet قال. شو رايك استلمك جهاد خانو؟ لا لا الله يخليكم، اهدوا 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 حبيباتي اهدوا. والله عن جد كثير كثير حبيباتي. انا عم يجوا لعندي ويتوسطوا لي، عم يجوا لعندي ويقولوا لي كرمال الله هدي على جهاد. شفتوا مين عم يجي؟ جهاد هو اللي عم يعتدي علي. بس ها جهاد ما عملت والله ما عملت شيء يا عمري. ايه هذا تنمر لو سمحت. لا خلص لو سمحتي هذا تنمر على ريتشو. يلا يا ريتشو فظيع. اللي لقلك الله وكيلكم عذراء ما حدا يقرب علي مشكلة. لا انا مهدي، ما في اللي لقلك، انا مهدي هلا. هلا شو رايك بصحن الهاي؟ سوف تشعلونها، سوف اشعلها. الشيف عمر ما شاء الله يعني هلا ريتشو بيقول ايوه عصائر فراولة، اخذنا فراولة للاولاد، حساب ريتشو فورا. واخذنا كمان شوية نقاشات ثانية. لا في والله رح اخذ لهم هاد نجرب، بس ما بعرف اذا في بقى في منه. تعالوا احتاج بس هاد شو الشكل هاد؟ هلا عم يحكوا عني، عم صاري الا لمرته، والله نحن لمرته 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 ايه لمرته مسافرين. انا ما مسافرين. طلعوا شو نقيت لريتشو. لا لا هاي هاي انا مالي ابوك. خمسة نسيت جزداني بالسيارة، نسيت جزداني بالسيارة. طلعوا هاي كثير حلوة، هيك فيها علامة موسيقية في هون. انت لا welcome to دبي. حياتي هي okay حلوة. خلص معناتها هاي. فرجيني شو اخذت هون. هاي كم وحدة في منها بالله مشان اذا كذا خلينا نفوت. ما في غير وحدة الفكرة تبعها. والله ما في غير وحدة. هلا هيك ولا انا حسيت هي قريبة لخاتمك اكثر من هي اللي اخذتها. ايه خديها هي ما بدي اياها. هيك ذهبي فضي بلا. ايه ايه ما بحب انا هيك. خليهم بس هيك اللي معك. ايوه. هلا في هون هيك كمان. هدول بيجوا ثقيلين حتى بالتقصير. نفس الموديل هدول. طلع هون شو في اشياء سكار شغلات شايفين. wow منزلها من هي. شو حبيبي شو اللي عجبك؟ هاي عجبتني كمان، حلوة هاي. حدا عم يعيط لي؟ عمري ولا فضل. طلعوا جماعة اندومي. والله معك حق عن جد. ما لا هدول هيك. هاي جاي مع الخادم. كلمة كلمة. لا حقني بده يعرف شو عم يشتري كمان. اثنين من هي واثنين هي، اخذ اثنين. لك والله على راسي يا ريتشو. راسك شو سطل. لك اخذ، عم بحسب حسابها فيه. هي يلا فورا. يلا فورا. السلة الكبيرة تبعنا. تعي ناخذ للاولاد شيء على نظارات لعيونهم ولا ما؟ عمري والله جايبت لهم معي. جايبت. طلع في كمان اكسسوار بنات. بلشنا. cute هي ربط ايه. طلع هي الخرزة الزرقاء. انا ما بحب العيون. ليش؟ يا جماعة انتوا امتى بدكم ما بآمن فيه لانه رح في بكي، لا تخاف من في. يعني وشكم ما هالوش بآمن فيه فيه. بكي. وشنا هذا الوش. يلا يا عمر اخرتنا. انا عم بنق على الكل، على الكل ما عم جد فيني علي عم ما بس لا لازم نق على الكل. شوفي نحن لا تلفوني. لك لا جهاز سمعتي من هان انا ما دخلني. هدول كتير طيبين مع اللبنة وهيك شغلات. شلون يعني خدي اندومي شلون؟ هديك ايوه هاي ليك الخضار. هاي ليك يعني ما بتصير هاي؟ لا هاي دجاج ما بدي. وين كلهم دجاج؟ لك ليك ليك عمري. هاي بسم الله عليك. قلتي لي شو عم مفكرة طابة حبيبي؟ جيبها هيك ما اجت معي. okay كم وحدة؟ اثنين؟ ما بتوقع اني الاولاد آكل. بحبوها ها؟ okay خلص خليني اجيب لك السلة ريتشو. انا اخذت سلة كبيرة. ايس كريم ايس كريم. ايوه حماتك بتحبها. الا بابا ما كثير ماله. لك مين وين راحت سلتي؟ بسم الله. هي هي سلتك، هي سلتك. لا هي لإلكم. هي سلتك خديها. ايش في؟ خدي هي سلتك. عيد ميلاد مين؟ شوفي شوف شوف حاسب حساب الكل. والله؟ وين؟ لك شوف عيد ميلاد بنوتهم بكره. ايوه بس نحن ما بنقبل جيبي لك كيس شيبس من هون. ما بنقبل. كاش كاش. شيبس. كاش. ابعث لك حول لك حساب البنك. خرج. والله تكرم عينكم. طلع انا شو شايف بهدلتيني وين؟ والله ما لا. ما شاء الله شو كريم. استغفر الله العظيم. ليك. لاولادي اخذ لون لاولادي. شو؟ شو حبيبي؟ ما بقى دقيقة، لا هون ما في العاب بنوتات حلوين. عادي حبيبي، عادي عادي، مو مشكلة. عم بقول ليش اخذين هدول؟ اخذ لها مطرقة مشان تخطئ على راسه. تعال هون، انا اخذ شوي شوي. بنوته مشان تريحني منه. ليش؟ يو ايش الحكي؟ بدك تخلصني منك. لا بعيد الشر. هون اخذنا شوية اغراض وخلص. مرتي يا جماعة. مضيع مرته، كل واحد عم يضيع مرته. عم دور. مشاكل، مشاكل الرجال بس يضيعوا نسوانهم بالسور. إيه ناخذ هدول لك يا فضحونا. هدول كتير طيبين وحجمهم صغير. خدنا شوي لك. يلا مو تأخرتوا؟ مو صار له ساعة. والله انا هلا بعرف انه عيد ميلاد بنوتهم. الله يخلي لون الكبير، لونا الكبيرة. من يومين بس ما احتفلت فيه ولا قلت لها مأجل. هلا بدنا نعمل احلى عيد. نعمله اليوم مشان انه بركي اليوم بدكم تعملوه؟ بينتخي يعني. والله تكرم انا عينكم. برايي بس نرجع. يا ويلي يا ريت شو. بدكم تعملوه هون؟ ايه بالفندق. ايه خلص. بحكي مع المطعم هذا. ايه بيجيبوا لك هيك. بحكي معه. ظبطها بكره عيد ميلاد بنوتهم. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ والله ما بدها العزيمة. والله ما دخلني انا. مو قالوا لي شيف عمر عزمك؟ رايح هلا. ايه شو هاد شيف عمر؟ ايه شو هاد؟ ضروري بدي اروح. ايه لا لا خليك هون شوي، بروح بجيب لك السيارة أنا لبين ما تيجي بشغل لك المكيف. شو عم ضروري بدي اروح. ايه لا لا خليك هون شوي، بروح بجيب لك السيارة أنا لبين ما تيجي بشغل لك المكيف. شو عم ضروري بدي اروح. ايه لا لا خليك هون شوي، بروح بجيب لك السيارة أنا لبين ما تيجي بشغل لك المكيف. شو عم ضروري بدي اروح. ايه لا لا خليك هون شوي. شلون السان سباستيان؟ فظيعة كريمية بتاخذ العقل. طب دوقينا كمان، دوقينا. ايه والله يا شباب. وهو كثير طيبة، ها كثير كريمية. اوه ريتو دوقها. وهو كثير طيبة، ها كثير كريمية. اوه ريتو دوقها. وهو كثير. ايوه طعميني لانه بعرف حالي. انا بورجيك، استني. ايوه طعميني لانه بعرف حالي. انا بورجيك، استني. وحق محمد ما بسكت. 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 شلون؟ وحق محمد ما راح اسكت لجيان. بخديه. الله. شلون؟ وحق محمد ما راح اسكت لجيان. بخد. طلع هون في بغبغاء والله. هلا انتبه معنا، دخلنا من هون نحن. في وحدة، هي اثنين، ثلاثة، في هنيك أربعة. شو حلوة هي، كثير حلوة سبحان الله، تجنن شكلها. واو شو حلوين العقدة. لوين يا صبايا لوين؟ شكلكم مو ناويين ترجعوا على البيت. على الماركت شوي. شوفوا الكل لابس pink اليوم، نور حتى نانسي، بس انا غير، ماني من فريقكم. والله هيك على الصدفة يعني. والله لو انا جايبه شيء كنت بلبس فيه pink، نصير matchy matchy. دولتشي. دولتشي والله تذكرت يا روحي. كلهم لابسين pink، pink baby pink، حتى عمر لابس baby pink. ايش في؟ انا مو هيك. ايه والله لو متفقين مو هيك. هلا ببلشوا ننوش بنت، صاروا بس يشوفوا اللون سوا. زهرة خلص بنت. انا حاسه بنت. هلا نور عم بتقول انا حاسه ننوش حامل. حدا بنت حدا صبي. انا عم بقول صبي، انت بتقولي. يلا يا جماعة بنشوف، بس ان شاء الله لما يبين جنس الجنين نشوف صبي ولا بنت، يا فريقي يا فريق نور. بنت صبي المهم يجيب. انتوا شو حاسين؟ انتوا شو حاسين؟ ان شاء الله يا رب. انا احساسي هيك، بتعرفوا انا بجيبها. انا عامل لهم يلا جيبوا عم بجيب الصواب. اي والله نانسي عم تحمسني كثير، عم بعطيها طاقة. هي بتعطيني طاقة لإلي ولنور. تفكر بما افكر. بدنا نروح، بدنا نروح، بدنا نهدى شوي. انا دوبني عم بربي اللي عندي. انا بحس كل طفل بده وقت، نفسيته كثير مهمة عن جد والله، نفسية الواحد. بس انت الله يقومك بخير وسلامة. خلص انت مرة حامل، ما رح نحكي عليك. الحوامل بعد السنة الجاية. دورك جيهان، السنة الجاية. السنة الجاية ان شاء الله اذا ربنا طعمنا ان شاء الله. من بعدها نور. لا انا بعد نور، نور ما بدها حاليا. تعال قسما بالله هلا الماركت رح ينقام وينقعد. ليش؟ كلياتنا جوا وعلى اصوات، وهذا بده هاد. اي والله ناسي، انا نسي السلة. ليش نضرب بايدينا؟ قال لك تحمس وراح. تعال نشوف شو في هون بالماركت. الله الله الله. هلا نحن اشترينا نقرشاتنا على الطريق للأمانة، بس انه اجينا معه نشوف ايش في ما في هون. انا بحب الروحات على السوبر ماركت. باقي في شغلات ما اخذتها، اشوف للبنات. رجعت نسيت اخذ من عند نانسي، عم تقول لي عندي الشوكولا هي نص بيضة نص شوكولا، نص شوكولا بيضة نص شوكولا ثانية. فوالله انا نسيت اخذ من عندها. ماني جايبه ابوعات للبنات. خليني اشوف هدول شو وضعهم. هدول للصبيان على ما اظن، مو للبنات. Excuse me, you work here? Is this for kids? You don't have for kids? ما في. ما في غير هدول، ولا هدول للكبار. محبش. شايفين اصواتهم صريخهم، شايفين يا جماعة؟ قلت لكم رح يقوموا يقعدوا بالسوبر ماركت. في اكلات اول مرة بشوفها والله هون. اوه اكلات جيل الطيبين هدول. لك هاي هي اللي بدي اياها، بس ما بدي اياها هيك، بدي اياها مربع مسطحة. خليني ادور بلكي الاقي. سوبر ماركتات بتلاقوا الشغلات عن جد غريبة، انه سوبر ماركت هيك صغير، mini market خلينا نقول، بس شو في شغلات كتير cute. بحس شغلات اللي كانت موجودة بالبازار بسوريا، بتتذكروا؟ عن جد هالشغلات ما بتلاقوها بأي مكان. يا كتير في شغلات حلوة و cute، حبسات وقصص، شغلات اللي بحبوها بالبنات، شغلات cute. مثلا شوفوا في قلم كحل هون، ايش خاطر لهم يجيبوا هيك قصص يبيعوها. عن جد بتلاقوا كل شيء بهالسوبر ماركت، شو ما بدكم بتلاقوا، قصاص للأظافر، شو اسمه، إبرة وخيط، حتى القفل موجود. عن جد في كل شيء هون. شوفوا هاي، يا والله انصدمت، في كثير شغلات حلوين. خبروني شو اخذ يا جماعة، في كثير شغلات حلوة و cute. انا بحب هيك قصص. شوفوا مثلا هي حلوة، يا الله وقعت هلا بشي. ليك خربانة الدنيا. هاي. شو الجو هادي عندك؟ شو عم تعملي انت؟ شوف انا يا جماعة هون خربانة الدنيا وجيران على الهدا عم تعملي. انا على الهسي، على الهسي. سوار شوف هي ما احلاها. شو بدك؟ نحن حتى بالسمان بدك تشتري. لك سبع عندنا شغلات cute. شوفوا اللي بايدي، استنوا استنوا اورجيكم، استنوا اورجيكم اللي حاطته بايدي. شوفوا هدول already عندي، تمام، بس هدول كمان حلوين للبحر. لونها بكره. ها ايه عم ننسق، قلت لهم خذوا شمعات وقصص. شوفوا حلوين هدول. رح اخذ هاي، في وحدة سمك اخذت. استنى، يا هي كمان حلوة. احترت. شوفوا في هون كمان كثير شغلات حلوة. هي لما يكون واحد مشان يموه على مرته يكون عامل له شيء عملة بكبر المسبح. يا العمى ايش بختار لك؟ انا اليوم انصدمت من ريتشارد. شو ما عم بيشتري عم بياخذ لي، يعني بياخذ لك. شوف فيني انا انسان تقي، ما عم خونك، ما عم خونك انا. هذا الانسان بالذات خاف منه على فكرة، هذا الشخص بالذات لازم تخاف منه. شوفوا شوفوا في شغلات cute. ما تخاف سوار، انت ما بتعلق حبيبي. تعالي جهنم نروح، تاخرنا حبيبتي. يا الله في كثير شغلات حلوة. يا الله بعدين خلص تاخرنا. نانسي ناخذ شيء. انا حبيت بصراحة، انا ما بحب العيون ابدا، ما بامن فيهم وما بحب حطهم ابدا. بس انا عندي هدول اثنين ريتشا، بس والله هدول اثنين 10 درهم ب 10 درهم بس. سلطون علي وبس لك اسكت. وعندي هذا الحليب بس بدي اخذ. شوف شوف ما عم بحكي. والله ما كان. هاي مع الخاتم، هاي مع الخاتم جاي نفس عم بنسق والله. ريتشو ملك التنسيقات. انا مش ملك التنسيقات. حبيت حبيت سوبر ماركت جنب الاوتيل. عم بيعمل حاله مو سمع. لك سوار حاج خلص مشان ما تشوف شيء. حاج بقى طالع مثل الضفدع فيه. يا الله نحن بال market، ما قلت لك نقوم قاعد ال market بس ما سمع. منوش انت ضايقه. هذا الشيبس كثير طيب، هذا هذا اماراتي كثير طيب، اذا بتحبي الكاتشب بجنن كثير طيب هذا. انا نصحتها فيه، هذا الشيبس كثير طيب. عم يخطط، بسم الله عليك، انت بدك تخلق خلقه. شوف شوف شو حرام هات لي فلتر بنات يطلع عينك. لك اقرا اقرا، حرام عليك، ليش عم تحرجوا لريتشارد؟ هذا بينحرج هذا. ليش؟ بيستحي بيستحي. ايه بيستحي كثير هذا، بينحرج هذا. حط فلتر بنات وده طلع يعمل لك شرطة عيون. يا الله متنا متنا جوا والله العظيم. بس شوفوا خربنا الدنيا، قلبنا ال market. بدك تطلع مو ريتشو هنيك؟ السلام عليكم يا جماعة. خذي خذي من تليفوني مشان تعرفوا، مشان تعرفوا ها ما عم احرج ريتشو. ها روحوا. okay good night bro. انت بتنحرج انت؟ ليش احرجتوني وعطيت. علي كثير، بس انا معلش. هذا اسد باجيرا، هذا النمر الاسود. نسي مرته جوا. عندنا شوية عتالة. إيه. عارفة نحن ليش ما اخذنا؟ لان عملنا shopping قبل ما نيجي. ايه، وقفنا بالمول. ولا كنا اخذين يعني اكثر من وبعدين قلنا لحالنا هدول، بعدين قلنا لحالنا هدول إيه. ريتشا، قلنا لحالنا هدول ما بيخلصوا بيوم، يعني بنتشارك يعني عادي. الثاني خلصنا خلصنا. لك ايه. لك اتركوا لي. مسكينة بالزاوية. افترقنا يا جماعة. secret اكل يعني. ليكنا مقابل بعض يا ما نانسي، نحن مقابل بعض. شوفوا الصدفة، والله نحن مقابل بعض، نحن هون. هي هي هي. لا، اللي بعدها. اللي بعده، okay. لا، اللي بعده. يا سلام يا سلام، والله لنكيف. الله، شو انبسطنا اليوم والله. بس يعني والله انبسطنا. بس ايه، المهم انبسطنا والله يا جماعة. هي مشاويري. بس عمر بوس ايدك حاج تسوق هيك. انزل انا بسوق، انزل انا بسوق. هيك. انزل انا بسوق. ماشي 30. طيب ايش؟ ماشي. اتفشل. هاي ريتشو ورانا، وينه ريتشو؟ اجا اجا بحب اجا. انا هي هيك. زمر له، زمر له. بده يجي، بده يجي. يا ممنوع تزمر هون بالليل. اجا اجا اجا، هذا هو. وينك؟ لك افتح الشباك يفضح عينك. يا جماعة والله يعني كثير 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 انبسطنا. لسه في بكره عندنا كثير فعاليات. اليوم لحقنا يعني هيك على اخر شوية لحظة. فعاليات. ايه. بكره الفعاليات. ريتشو وعمر نطوا، يعني انا لسه ما ورجيتهم سباحتي، يعني هن هيك خليتهم يسبحوا على الشاطئ هيك شوي، فانا ما غمقت، يعني ما بدي ابلل حالي على الفاضي، صح، لانه صح. انا اذا سبحت عتقيل. بوصل على المضيق. هو بيسبح بالمحيط، ما بيسبح ايوه بالبحر. بالمحيط. متعود على المحيطات. أيوة. يقطع محيطات، يوعى أيوة. جزيرة، يرجع سباحة هيك يعني. بس لا هي شغلات هيك والله احلى تسالي. عالم، وهيك ان شاء الله هيك بنعيدها كل فترة وفترة، لسه في معنا ايام. الحكي عنه بس مو بالمنيح، انه انا جايب سيرته بالعاطل. قلت له مستحيل، انا ما بحكي حدا. رجع بعدين شو قال؟ لا، كنت بوقتها عم تحكي عني بالمنيح. قلت له مستحيل كمان. يلا بنشوفكم بالاوتيل. روح شو عم بس في جيب هون، انتبه لا خلصنا منك، ما بدنا يعني. هلا بدنا بكيت، هلا بتبكي جياد. جياد بس احكي تقل على ما عم تبكي. ما مشان رفيقتي والله بدي اسكت، مشان حمل. هاي هاي هاي. يلا كل مين ياخذ سيارته. خدي خدي العذراء. يلا حبيبتي اطلعي، يلا حبيباتي يلا مشوا. قال انا اعوذ بالله لا بحكي بالعاطل ولا حتى بالمنيح، ما بحكي على حدا حتى بالمنيح. شوفوا يا جماعة الخير، ريتشو اتاخذ غدر، وانا ما بتاخذ غدر بنوب. شو عملوا فيني؟ الشيف عمر واقف من بعيد وعم يبعت سوار كل شوي يدق الباب. اجت ننوش، انا كنت برا على البلكون، اجت ننوش لعندي قالت لي الباب عم يندق. فتحت طلعت ما في حدا. دخلت قلت لها حبيبي ما في حدا، قالت لي والله سمعت الباب عم يندق. قلنا ماشي الحال يلا. رجع مرة تانية اندق الباب كمان، طلعت رجعت لها ننوش بدك تجننيني انت، يعني عم يتهيأ لك انت، بلشت الهرمونات ضربت هون. وهذا الحديث كله عم يسمع. قلت له والله ما في، تقول لي انا مجنونه انا ما بعرف شو، قال لي انا نوش والله ما في شيء. رجعنا مره ثالثه كمان نفس الشيء، قام طلع سوار عم يدق الباب ويروح يتخبى. ذكرني وقت كنا صغار، بلشت من عندهم، okay؟ هي بدأت من عندهم، ف نحن مطلوب مننا حق الرد. عائلة ريتشو ننوش ما راح يسكتوا، انا ما راح اسكت، انا ما بتاخذ غدر بنوب. عما كيف مشيت علي وانا اتهم المشكله خانات مع ننوش. شفت انه انا ما فيني شيء، عملتني مجنونه، عملت بلش نكده، ما ملكني انا لحالي هلا، نكدت علي انا لحالي هلا قاعد. ريتشو لحاله، ريتشو لحاله صفي، بسبب هن اتهمت مرتي في الجنون، انا صفيت لحالي ما في حدا معي. يعني هيك بدي اقعد بين اربع حيطان، انا حردت عند امها هونيك عند اهلها، شو بدي اعمل انا مشان ينبسطوا؟ كل يعني مبسوطين، عم بصوروا ردة فعلي وانا عم بطلع بعمل هيك وبطلع هيك. اخر شيء تخانقت مع مرتي، اذا ما بخلي نسوانهم تنيمهم بالسيارات انا مو ريتشو، اذا ما بخليهم بالفعل النسوان تخليهم ينزلوا يناموا بسياراتهم، هي اذا خليتها تترك لهم مفتاح السيارة، لخلي يناموا جنب الدولاب، لخلي يعملوا الدولاب العجلة تبع السيارة مخده لينام عليها. انا مو ريتشو. ورحنا على المحل وجربته لبسته يعني وقسته علي عليها. لا كثير بحب هيك قصص، شوف مثلا بحب صدفيات، اماكن اللي لما بنروح على البحر وشاطئ وهاي القصص بحب البس هيك شغلات. اسمعي اسمعي هلا قبل ما تحكي شو هدول already كان عندي. شوفي شو اتفقنا نحن، انتوا هلا برا القصانة وشيف عمر اتفقنا حنعمل هلا مقلب بريتشو. اعطيت الكارت لشيف عمر، هلا بس يطلع الاغراض رح ينزل. انتي صورينا من هون، مو هن مقابلنا؟ ايه طلعوا مقابلنا، ما كنت بعرف. صورينا من هون، انا وعمر حنروح ندق على ريتشو الباب والله، وبعدين نركض نتخبى فيه هنيك حتى نحن اتفقنا عليهم يا جماعة، فحنتخبى حندق عليه الباب شي 3 4 مرات، بدنا نشوف ايش النتيجة اللي يطلع معه. والله علق علقة غير شكل معي. ليزتكم ليزتكم. لا هلا بتشوفي. بدنا نروح. طيب يا جماعة بس انت صورينا هون بالسر، ها خلي ما يشوفك. okay شباب متفقين يعملوا مقلب، ما بعرف انا مالي خبر. المهم هاي اخذتها من اسبانيا بتذكر، تمام؟ هاي من اسطنبول، اسطنبول ولا وين؟ والله ما عاد اتذكر هدول من وين اخذتهم، يمكن اسطنبول والله، يمكن اخذتهم. بس وين المي الغازية؟ هون هون على المجلس. هاي كثير حبيتهم بصراحة، شو رأيكم؟ شوفوا هاي على شكل شو اسمها، سلحفة، وهاي بس هيك، هاي بتصير للرجلين انه مثل خلخال، وتصير للايدين، حلوين كثير. ايش رايكم نجربهم؟ نشوف كيف حيطلعوا. باكهم بغيت تاكلوا الارض، باكهم باكهم الاختي ماهم سموه كريزيل كريزيل، رب العالي صاني بو كريزيل، قلنا كريزيل كي قلت انا ايزيز ايزيز جافيل اومو ماكم كاشير دقة ماشي عبد دقة ماشي عبد القادر دقة، حنا نقولوا ماكم اجاكس كليتو الارض لا يكون رساكم صانيبو، حنا عند الصانيبو حنا نقول كريزيل. بعرف هضري جزائري، هضري جزائري كي هضري جزائري كفر قرولو، حنا ما نقولوش قرلو، نقولو قرولو. شاه تاني، شاه تاني نسيت. جامبو، حنا نقولو جامبو. شا تقولوا له نتوما؟ جامبو. على انا وين انا كيفك؟ واه شا تقولوا نتوما زعما كي شغل، parce que انا في دوارتي في دوار بالك اختلاف. لا غير كيف كيف من كليتو راسي كريزي، قلنا سمو كريزي صاي نقطة إلى السطر. شو تاني قولي لي؟ رب العالي نسيتو. كاشير فرماج تقنتا بركوكس روينة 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 والبلبل روينة بالبن حميمصة روينة بالبل روينة والبلبلة روينة بالبن. قلت له تو كريزي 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 اسمه الله اكبر. ايش رايكم نجرب؟ راح اروح اجيبها، لاني انا بعترف اني انا المخطئ. هي حردت عند اهلها هلا ننوش حردانه، ما في مشكلة ما في مشكلة، okay بجوز هي عم يعني بجوز هو مو بجوز يعني هو الموضوع والله ما فيني انا املح عليه، والله ما فيني انا يا اختي ننوش، ما فيني انا املح عليه، بس راح احاول لمره واحدة. ولكن انا ثم انا، واعوذ بالله من كلمة انا، اعوذ بالله من كلمة انا. يعني بتعرفوا الواحد يعني ما في يكسر كثير، يعني لازم هي لحالها يعني شوي بس تشوفني رحت لحالها تجي، يعني ما في داعي للترجي وانه تكسرني لحتى ترجع، عرفتوا؟ بس انا والله هي انا اتهمتها بالجنون، بس انا ما اتهمتها بالجنون، يعني كيف دي يعني مو هيك، قلت لها يكون عم يتخيل لك شبك جنيت، بس غلطت بكلمه، قلت لها شبك جنيتي والله ماني سمام، يعني ما في حدا برا عم يدق الباب، طلعوا عم يعملوا فيني مقلب، اطلع لبرا مرة مرتين ثلاثة، اخي انت او انت مكاني شو رح تقول؟ رح تقول لها يعني شبك عم يتهيأ لك ولا صار معك شيء، بس انا يمكن قلت لها مجنونه، ما بصير قلت لها مجنونه، عيب هذا الشيء، عيب ساعة شكلك، عيب والله عيب عليك، ما تستحي انت. راح احاول مره، اذا رجعت معي على البيت على الفندق رجعت، ما رجعت انا قد اعذر من انذر. والله بخاف انام لحالي، بس مو بخاف انام لحالي، متعود، ما فيني ما انام، ما فيني انام لحالي اخي. يا رب يلا يلا ريتشو شد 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 حالك. شو مجنونة أنا بعدين؟ لا لا فعلا مجنون هن والله هن، أنا شو دخلني؟ معقولة أنت راسك، معقولة هيك تفكيرك؟ ما بصير تفكري هذا التفكير يا حبيبي. راجع معك بس تعرف. خلص بدك خلص نحكي جوا، خلص يا حبيبتي خلص، بهون عليك هيك أنت تتركيني لحالي، وين أروح لحالي أنا؟ وين ضيعت بيتي؟ لأن أنا ما كان بدي أتركك لوحدك، أنت عصبتني. ايه صح واضح. إذا رحت شفت الأولاد طمنت عنه. تفضلي حياتي. ايش في هربوا؟ مين تخانق؟ تفضلي يتخانقوا ويقبروا بعض، ما لنا علاقة. ما بيقفل قفلنا الباب. ايش في حبيبي؟ ايش في؟ خلص تفضلي، خلص انا الحق، انا بعرف حالي، بس انت تتركيني لحالي والله بحسن انا يفتح عني والله لنيمهم بالسيارات. هي اذا كان في مفتاح السياره الك عندي انتقم اشد انتقام. انا ايش بدي فيهم؟ انا بدي فيك يا حبيبتي. انا فكرت يعني انا شلون يعني في حدا ما بيسمع دقة الباب؟ لك يا عمري انا كنت برا وقت اللي عم بطلع، انت كوني مكاني، قال لك اطلعي افتحي الباب، هو انا ما يعني لازم انا افتح الباب، اطلع لبرا ما الاقي حدا، ارجع ادخل، ارجع اطلع ما الاقي حدا، ارجع ادخل، اكيد اخر شيء بدي اقول لك مجنونه يعني، مو يعني انه حبيبتي شوفي يكون عم يتهيأ لك يعني. كانوا نايمون لها. روق روق روق. هيك تركتيني ورحتي؟ بسيطة. تركيني. عن جد اجى؟ والله والله ما تعمل يا هلا، انت ادخلي ادخلي، تعي لك تعي لهون ما بصير، لك تعي لهون ما بصير، الا فضولية مثل امها. بوقف هون وبصوره، يوقف من بعيد، عرفت شلون؟ بيرجع بس يفوت. ان شاء الله زبطت المقلب، ان شاء الله نجحتوا بالمقلب. شيف فرط ضحك وفرطنا ضحك. صار شايفين هذاك مو هذا المحل الضوء اللي جنبه باب غرفة ريتشون المشفى، أنا عم بدق وهذا باب الطوارئ، أنا بهرب بتخبى. شوفي شوف شوفوا شوفوا شيف يا لك كلي تشنجت، صار يعمل رياضة يا حرام. أنا عم بتخبى هون، المرة الأخيرة المرة الثالثة قلت بهرب بجي لهون، قام أنا وصلت لهون جيهان، شوفي شوف شوف شو عملت، نط بالارض، انت ما شفتي؟ انا قلت وصلت لهون عم حس بده ينفتح الباب. يا والله كفو ها صديقك بالمقالب. احلى شيء هو متفق مقلب انه سواري يدق الباب عليهم. انا انبطحت هون، هذا فرط ضحك بصوت عالي. الله روحوا شوفوا المقلب عند الشيف، من كثر ما ضحكت حس عليك، خلص انت ما عاد فيك. انا مو بس ضحكت، ضحكت وطلعت لهون، خلص ما عاد فيك، تشنج. صار له ساعة بيعمل رياضة هيك عم بيعمل. طلعت لهون خلص عم شاف. عن جد روحوا شوفوا شو عملوا في بريتشو وننوش. احلى شيء الاولاد كل شوي يطلعوا. شفتوا اجى مشلوش انه مين شوف في مين دق الباب؟ يا ايش خطر لكم؟ لك انتم اذا تجتمعوا بتخربوا بلد، ايش خطر لكم؟ الشباب عملوا مقلب بعض. خلينا هلا نشلح هذول ونظبط skin care تبعنا للنوم، لانه بكره لازم نفيق الساعة 9:30. لا والله ابكر، 9:30 لازم نكون بالبوفيه على الفطور. اتفقنا مع رفقاتنا الساعة 9:30 كلياتنا ننزل. فخليني اورجيكم شو اشتريت. كثير حبيت هاي السلحفة، بتجنن كثير كثير شكلها حلو، بما انه لابسة هدول شغلات بتخص البحر ما بحر، نجمة، نجمة البحر، صدف، كثير بحب هيك قصص. بالاخص الاجواء كانت مناسبة. شوف شوفوا قد إيه حلوين هدول، قلت لكم عنها، هاي هون اشتريتها. هاي كمان كثير حلوة، فيكم تستعملوها كخلخال وفيكم تستعملوها كسوارة، بتزبط للاثنين. خليني اورجيكم كيف حتكون شكلها. كان في كتير الوان بس اخذت هالالوان لانه اكثر الوان بيلبقوا للبحر، للاجواء الشط، حتى ليونان، ثواني، حتى ليونان كتير بتلبق. كتير حبيتها، حسيت هاي تزبط الخلخال اكثر. شو رايكم؟ مع بعض حلوين كتير، حبيتهم. بكره بلبسهم على البحر. اخذت من ننوش مايو، فبكره بلبسها. المايو تبعها كتير حلو، حلو الوانها تجنن. بكره بلبسها بتشوفوا، لانه المايو اللي عندي ما ما خرج بصراحة، ما متكامل يعني، ما متناسق. في وحدة عندي ببلجيكا تركتها، وكمان عندي وحدة تانية وصيت اونلاين، بيوصلني بهاليومين ان شاء الله ال order لسفرتنا بورجيكم. راحة نفسية لما بطالع كل شي اكسسوارات، عن جد راحة نفسية. كثير انبسطنا اليوم، كثير تسلينا عن جد، رواق القعدة كثير كانت حلوة، شي نمزح، شي نضحك، شي نسولف.